أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وورث سليمان داود. ما شاء الله. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. وورث سليمان داود. وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين. وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. قالت لهم
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
ليزيدن أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون
إنه من سليمان. الله يفتح عليك. إنه من سليمان يا كروان بقى. وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي. نصرة كده لله. هذا النبي. الله يفتح عليك. يا صلاة الله. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم
يكرمك. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد ولموا إليك فانظري ماذا تأمرين. الله يفتح عليك. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. تاني بقول لك هات النبي. صلى على النبي. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
ولنخرجنهم منها
مصطفى يا النبي صلى على النبي بقى يا عيني. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. صلى على النبي بقى. وإني عليك لقوي أمين. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. قال عفريت من الجن أنا آتيك. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. وإني عليه لقوي أمين. الله يفتح عليك. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك. وإني عليه لقوي أمين. يا خالد الله يفتح عليك. الله يفتح عليك. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل
ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. الله يفتح عليك. قال نكروا لها عرشها ننظر تهتدي أم تكون من الذين لا يهتدون. فلما جاءت قيل أهكذا عرشك قالت كأنه وأوتينا العلم من قبلها وكنا مسلمين. وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين. قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت